انا عندي لعيب مثال حي للنسب اللي انا كنت بتكلم عنها المره اللي فاتت. احنا قلنا تخطيط واي تيست وحظ، وادينا الحظ النسبه الاكبر. تمام، انا جبت تياجو من برينتفورد. ليه بقى؟ عشان انا كان عندي ثقه كامله ان برينتفورد هتدك توتنهام، واثق من المعلومه جدا. ولما جيت اتكلم على التوب 6 ما جبتش سيره توتنهام، لان هم قعدوا يقولوا دول جابوا دفاع وفان هيكي وسينيسي وجابوا تونالي وكينيسكي حارس المرمى والدنيا تمام. فانا لا، ما اقتنعتش بالكلام ده كله، وعارف ليه بديزيربي ان هو بيلعب هجومي. فانا ما كانش فيه هجوم، يعني ريتشارلسون وتيل ومور دول مش هجوم يعني يرضي ربنا. فانا دخلت بتياجو ودخلت باير، وواثق جدا من ان تياجو هيعمل حاجه، او هجوم برينتفورد هيعمل حاجه، ان توتنهام هتزعل. فانا لما هتروح تجيب واحد من برينتفورد، المهاجم الاساسي اللي معاه ضربات الجزاء ده، الفكره ان هو كتخطيط ان هو انا جبته عشان هو مهاجم غالي فهيجي مكان هالاند. لما هيبقى اجيب هالاند هبيع تياجو وهجيب هالاند عشان اعرف اجيبه. فده كتخطيط ان انا العب بيه جولتين لحد ما اجيب هالاند في الجوله الثالثه. كاي تيست برينتفورد احنا شفناها في البري سيزون، كانت بتكسب ماتشات سبعات وستات، وهجومهم كان باين عليه ان هو هيعمل حاجه. فكده احنا اتكلمنا كتخطيط واتكلمنا كاي تيست، وجبت تياجو وعارف ان هم هيجيبوا له بلينات كتير، سواء كيفن شادا او سواء دانجو وطارا او سواء انتوني او سواء الناس دي كلها. وجه البيلين، والله البيلين جه، والله العظيم جه. ايه اللي حصل بقى؟ جت في العرض، ادي ال 60% الحظ. يعني انت عملت في الحالات اللي زي كده ما بندمش، لان انت عملت كل اللي انت تقدر عليه. ان انت عرفت ان وثقت في الفريق، وثقت في عينك اللي شافت الفريق، ووثقت في ضعف الفريق اللي قصاده. عملت كل حاجه صح، ووثقت ان الراجل ده هيجي له بيلين في الماتش، وجاله البيلين في الماتش بس ضاعت. فدي احنا ما فيش بايدينا حاجه تتعمل. ده ال 60% الحظ اللي احنا اتكلمنا عليه. شايله معبي، شاله معبي والله. مساء الفل يا شباب، احنا جايين نتكلم على رد فعل الجوله الاولى. واحنا النهارده بنصور يوم الاثنين، ماتش تشيلسي لسه، يعني النوتيفيكيشن بتاعت جون جواو بيدرو جت قبل النوتيفيكيشن بتاعت ان الماتش ابتدى، واسيست بالمر. فواضح ان بالمر هيبتدي يدينا امارات، واحنا في الاغلب محتاجين الامارات دي بعد اللي احنا شفناه من هجوم اليونايتد الجميل. فعايزين نعدي على ماتش كده ونشوف ايه اللي حصل في الماتش ده، او نشوف اللي احنا شفناه. وعايزين نبتدي بفقره اللي شفته. طيب هنمسكهم بالترتيب، ماتش. اول ماتش اتلعب يوم الجمعه كان ماتش ارسنال، مش محتاجين نتكلم عنها كتير. ارسنال احنا اتكلمنا ان ده فريق ثابت بمدرب ثابت بلعيبه ثابته، وواضح ان هم داخلين جاهزين. فطبعا ارسنال من غير كلام كتير لازم 3 لعيبه، 2 دفاع واحد مهاجم، 2 مهاجمين واحد مدافع. بالاخص ان ارتيتا شكله هيتجنن وهيغير اسلوب لعبه بتاع الكورنر ده، خلاص ما بقاش فيه منه. وحتى الكورنر لما اتلعب من الناحيه اللي تحت اللي هي اللي ساكا بيلعبها كان ما بيرفعهاش، كان في الاغلب بيديها يا اما الوايت فيديها الرايس يشوت، يا اما يديها الاوديجارد يشوت. ده من الناحيه اللي تحت. الكورنر بيترفع في حاله واحده بس، ان ديكلان رايس من الناحيه الثانيه بيرفع الكورنر. دي الحاله الوحيده اللي الكورنر بيترفع وبيبقى فيه نسبه ان جابرييل او حد او كونسا لما يلعب هيجيبها بالدماغ. فمعنى الكلام ده ان جابرييل نسبه امتلاكه المفروض ان هي تقل، لان دي يعتبر نص النسبه اللي هو كان المفروض ان احنا عاملين حسابنا انه يجيب بقى بالدماغ واسيستات بالدماغ والكلام ده كله. هتخس النص طبعا، لان احنا معتمدين على ناحيه واحده بس من الكورنرات. فجابرييل ب 8 مليون، لو عندك طبعا سيبه، لو مش عندك لا، ممكن تروح لبين وايت اكتر من كالافيوري. ليه بقى؟ صدقني انا لو اعرف اقول لك. لان زوليس اللي احنا اتكلمنا عنه يا جماعه، الواد مش كان باين من اول ماتش لعب، وشفناه في الماتش اللي فات واخد الناحيه الشمال دي كلها لوحده، بيدافع وبيهاجم وبيكسر ويشوط وبيعمل كل حاجه. ده انت كافر. عشان كده كالافيوري ما ظهرش، يعني كالافيوري ما ظهرش في الحته دي عشان زوليس واخدها لوحده، يعني من هناك لهنا لحد الجول. فلو هنجيب مدافع بالنسبه لي بين وايت كان ظاهر اكتر بكتير، كان جنب هافريدز في الصندوق من كتر ما خلاص زوليس واخد الحته دي، وكالافيوري خلاص هو مأمن الدفاع الى حد ما. بين وايت الناحيه الثانيه طاير مش همه اي حاجه. فلو بتختاروا بين وايت او كالافيوري، كفه بين وايت بالنسبه لي اكبر لحد ما ازري كونسا يبتدي يلعب اساسي. هو في كلام بيتقال ان هو هيلعب الماتش الجاي، بس هينزل من على الدكه او هياخد شويه دقائق، ده اللي ارتيتا قاله. فما نعتمدش على كونسا من اول الجوله الجايه، نبتدي نجيبه من اول الجوله الثالثه. اي نعم هيبقى ماتش تشيلسي، بس زي ما اتفقنا ارسنال تطلع كلين شيت قدام التخين في الدوري.
خلينا متفقين على حاجه زي كده. انا بالنسبه لي بحب ان 2 دفاع و1 هجوم. وطبعا الواحد هجوم ده انا عارف ان هافرتز ابتدى الماتش ده والماتش اللي قبله والماتش اللي هو يعني الماتش السهل والماتش الصعب ابتداهم هما الاثنين. مش عارف هيعمل ايه في جيوكريز. هل كده خلاص هافرتز هيبتدي اساسي على طول؟ طب وجيوكريز اللي قاعد على الدكه ده خلاص انت كده الصفقه اللي انت دفعت فيها فلوس، طب هنعمل فيها ايه؟ فانا برضو يعني مش اللي عندنا تزوليس موجود اساسي مضمون بيعمل كل حاجه، هيجيب لك، انا حاسس ان هو هيجيب مساهمات دفاعيه اصلا من كتر ما كان بيدافع، واسيست جون، هيعمل لك كل حاجه. فتزوليس واثنين دفاع رايا وبين وايت. يا اما لو خلاص انت عندك كلافيوري طبعا سيبه، انا بس خايف من هنكابي ان هو يبتدي عليه. فهم 2 دفاع من قدر الامكان يبقوا مضمونين. هي دي الميزه الوحيده اللي اتبقت لجبريل، ان هو المضمون الوحيد لحد ما كونس يلعب في الاغلب برضه هيبقى مضمون. فخلاص اتفقنا ان هم 2 مدافعين وتزوليس قدام، وارسنال يعني 3. خلاص انت لو عندك 2 حاول تجيب الثالث عشان خاطر الفريق ده فريق المرشح الاقوى للدوري. فريق فايق جدا قدام التخين، بيأدي نفس ال3-0 بتوع السيتي، نفس ال3-0 بتوع كوفنتري. طريقه اللعب اتغيرت، انا مخضوض من طريقه لعب ارتيتا، مش متعود على الثلاثات والاربعات دي. انا اعرف ان 1-0 كورنر 1-0 كورنر، فواضح ان الموضوع ده ابتدى يتغير. فتمام يعني لحد ما 2 دفاع 1 مهاجم لحد ما نشوف الاسلوب اللعب ده هيفضل مستمر. وماتش تشيلسي بالذات هو اللي انا مستنيه عشان اقيم فيه النقطه دي. ماتش استون فيلا اللي جاي طبعا احنا شفنا استون فيلا يعني خدت 4 من برايتون بالراحه، واحنا اتكلمنا على قصه استون فيلا دي، بس هنبقى نجيلها لما يجي الماتش بتاعها. بالنسبه لكوفنتري طبعا ما فيش اي حد فيهم ظهر. ارسنال كانت واكله الماتش كله، ما فيش حد فيهم ظهر، بس عامل الارض يا جماعه مهم جدا. دي النقطه اللي انا اتكلمت فيها ساعه لما كنت قلت لكم في الخطه بتاعتي ان انا جايب ايجور خيسوس مش كالفرت لوين عشان خاطر عامل الارض. عامل الارض دي شفتوا الماتشات كلها اللي اتلعبت هوم، كل الماتشات دي خلصت لصاحب الارض ما عدا ماتش واحد بس اللي هو نوتنجهام وليدز. ده كان 0-0 لحد الدقيقه 90 لولا ان ليدز بس راح اتحطت الجون فاول من ستاتش. لعيب خطر جدا وبيعمل مساهمات وبيشوط فاولات ومعاه السيت بيسز وبيعمل كل حاجه، ليه مداخل نقط كتير. زي ما اتفقنا احنا بنحب نجيب اللعيب اللي ليه مداخل نقط كتير. فكوفنتري مش عايزين نحكم عليها من دلوقتي، لسه هنتفرج عليهم. هيلعبوا هال سيتي الجوله الجايه على ارضهم. احنا مش عايزين نتسرع في التغييرات يا جماعه، احنا عايزين كل واحد يحوش التغيير بتاعه علشان خاطر اللي شفناهم على ارضهم الجوله دي عايزين نشوفهم بقى. الفرق الثانيه اللي ما لعبتش على ارضها نشوفها على ارضها الجوله الجايه. وهخص بالذكر مانشستر يونايتد. مانشستر يونايتد احنا شفنا اللي حصل. ده تاني ماتش بعد ماتش ارسنال، احنا شفنا اللي حصل. هال سيتي يا جماعه انا ما غيرتش وجهه نظري عنهم. الفريق مش قوي على قد ما اليونايتد هو اللي ظهر ضعيف جدا. اليونايتد كان اللعيبه مش فايقه خالص بره ارضهم. احنا طبعا متعودين من السيزون اللي فات ان اليونايتد بيبقى حلو على ارضه وبيبقى حلو لما بيلاعب فرق كبيره. فرق كبيره بتبقى مستحوذه على الكوره لان اليونايتد طريقه لعبه الهجمه المرتده في الاغلب. لما بتلاقي ان برونو فرنانديز وبويمو وكونيا او شيشكو او اماد ديالو كله بيفلق، هم بيحبوا اللعب ده قوي. فلما بتلعب قدام فريق صغير بيبان ان هو انت اللي معاك الكوره، فانت مش ما بتلعبش اللعب اللي انت بتحبه. بس على ارضك الموضوع بيبقى مختلف تماما، وهنديهم فرصه تانية. كده ما ينفعش ان احنا نقول لا هنبيع لعيبه اليونايتد. لازم يعني لعيبه اليونايتد لازم تفضل عندك، ما تبيعش منهم حد على الاقل لحد الماتش بتاع إبسويتش تاون الجوله الجايه، عشان خاطر لو هم ما عملوش حاجه في الماتش ده، لو انت بقى هتكمل بلعيبه اليونايتد على اساس اللي انا لسه بقول لك عليه اللي هو هم بيحبوا يلعبوا قدام الفرق الكبيره، هيلعبوا السيتي في الجوله الرابعه. انا عن نفسي ما عنديش استعداد. يعني لو برونو فرنانديز او مبويمو بلانكو الجوله الجايه، انا بالنسبه لي كده موضوع اليونايتد انتهى. هحاول ابيعهم 1-1، وهو اصلا انا خطتي ان انا هبيع برونو فرنانديز عشان اعرف اجيب هالاند الجوله الثالثه. فهيبقى الموضوع منتهي بالنسبه لي، بس ما اظنش ده هيحصل. اظن ان في رده فعل من اليونايتد قدام إبسويتش تاون، وستيلها كابتن برونو او مبويمو. ليه بقى؟ لان انا مبويمو كان بالنسبه لي اخطر من برونو بكتير. برونو انا مش عارف كان ماله، عمال يفوت الكوره وعمال يباصيها في الحته الفاضيه وكان بيعمل حاجات غريبه. مش عارف هو بقى عايز يتقمص دور الاسيستر ولا ايه الدنيا. بس مبويمو كان بيحاول، شاط 3 كور على الجون، منهم واحده طلعت فوق وواحده
حارس المرمى بتاع هال صدها، فمبويمو اخطر على الجون بصراحه. والتاني اللي عجبني وغريبه جدا هاري ماجواير. يعني هاري ماجواير كان بيهاجم مش بيدافع. يعني انا كنت بلاقي واحد بيعرض الكوره بص الاقي هاري ماجواير، طب ازاي يعني؟ طب برونو فين؟ يعني مش المفروض برونو هو اللي بيعمل كده؟ لا، بلاقي هاري ماجواير متقدم وبيعرض الكوره وعمل كورتين خطر، وفي الكورنرات طبعا ما فيش غيره. فستيل هاري ماجواير لو عندك خليه زي ما هو، ما تجيش ناحيه لعيبه اليونايتد خالص يا جماعه. لوك شو طبعا كان بيرفع الكرة بيديها لحارس المرمى على طول، عمل بتاع 8 رفعات كلهم لحارس المرمى، الله اكبر عليه يعني. فاحنا مش عايزين نعتمد على اللي شفناه الجوله دي، وزي ما قلت لكم نحاول ان احنا ناخد رد فعل بعد تاني جوله عشان اللي ما لعبش على ارضه يكون لعب على ارضه، لان الموضوع ده مهم جدا، ونبقى ادينا كل فريق فرصته الكامله، وبعد كده نبقى نبتدي نفكر. هيبقى معانا تغييرتين، نبتدي نفكر احنا هنعمل ايه بقى بالتغييرتين دول على الرايق كده. وبرو فولهام جاب الجول، دفاع تشيلسي طبعا كل سنه وانت طيب. هي الخطه اصلا كانت غريبه جدا يعني، مش عارف فين باليسترا وفين كايسيدو، واختفوا في ظروف غامضه. انا مش عارف بصراحه ايه اللي حصل يعني. الناحيه الثانيه هال سيتي. هال سيتي انا لو طلعت من هال سيتي بحاجه، انا زي ما قلت لكم ما اقتنعتش، هو كان ضعف من اليونايتد عكس ما هو قوه من هال سيتي. بس في واحد يا جدعان انا شايفه طول الماتش او الشوط الاول بالذات، الواد اللي جاب الجون الثاني اللي هو اسمه مندي، ده رخم قوي يا جدعان. يعني كان كل هجمه اليونايتد الكره تتقطع عليها هو اللي قطعها. انا قعدت اقول هم كلهم سمر ولا ايه، ولا هو نفس الشخص؟ فلقيته نفس الشخص. يعني كل ما تيجي هجمه لينا الاقيه هو اللي بيقطعها. زائد بقى ان هو راح جاب الجون، يعني هو خطر في لان انا عارف يعني بعد ما الشوط الاول خلص بفتح الابلكيشن، انا عارف ان الواد ده ممكن يكون قرب ان هو يجيب الديفكون في الشوط الاول. بفتح الابلكيشن لقيت ان هو جاب الديفكون ال10 كلهم في الشوط الاول، شوط واحد. فكان باين اصلا من قبل ما افتح الابلكيشن ان هو كان رخم جدا، كان اكتر واحد بيقطع الكره مننا. زائد ان هو راح جابها بدماغه لما جت الهجمه. ده لعيب ب 4 مليون موجود عندك بصراحه. لو هفكر في هال سيتي، لعيب ب 4 مليون موجود لو احتاجته، لو عنده ماتش الى حد ما سهل. مش عارف ايه الماتش اللي ممكن يبقى سهل بالنسبه لهال سيتي يعني، بس لو احتاجته هلاقيه، لان هو ديفكون موجود وفي مساهمه هجوميه بالدماغ او اي حاجه هيجيبها. فالواد كان يعني لفت نظري جدا بصراحه في الماتش. فده لما هاجي اعمل وايلد كارد ممكن يبقى ده اللعيب ال 4 مليون اللي اسيبه على الدكه. زي سلاتر في نص الملعب مع السيت بيسز، وبيرفع بيرفع الكورنرات وبيشوط الفاولات وبيعمل كل حاجه ب 4.5 مليون. هيجي وسط خامس هيترمي على الدكه برده. يعني انا بالنسبه لي استخدام هال سيتي دول هيبقوا لعيبه رخيصه هتتحط على الدكه لو احتجتهم هيعملوا حاجه. يعني سلاتر ده هيجيب لك ديفكون، هيجيب اسيست زي الماتش اللي فات. مندي ده هيديك برده ديفكون، خطر في الكور الثابته. فتمام يعني الى حد ما في الوايلد كارد عرفنا مين المدافع اللي ب4 ومين اللي خط النص اللي ب4.5 مليون. دي هال سيتي بالنسبه لي. طيب الماتش اللي جاي بالنسبه لكوفنتري وبالنسبه لهال، ان كوفنتري هتلاعب هال على ارضها. عايزك تنسى ال3-0 اللي ارسنال ادوهم لكوفنتري دول على ارضهم. لو انت كنت مخطط ان انت هتعمل البنش بوست في الجوله الثانيه بدفاع كوفنتري، كمل زي ما انت. اهم حاجه اللي انت خططت له تمشي عليه زي ما هو. الماتشات بتاعت الجوله الاولى ما تاثرش عليك خالص، علشان خاطر زي ما اتفقنا الفريق ده لسه هيلعب على ارضه وهيلعب قدام هال سيتي بره ارضه. فلا، انت لو مخطط ان انت متارجت دفاع كوفنتري عشان خاطر تعمل بنش بوست عشان هيلاعب هال على ارضه، كمل زي ما انت. اعمل البنش بوست بتاعتك زي ما انت. خططك تفضل ماشيه زي ما هي، ما تعتمدش على الجوله الاولى لوحدها. زي ما اتفقنا هنبتدي ناخد رد فعل بعد الجوله الثانيه لما يكون الفرقه كلها لعبت على الارض. الماتش الثالث اللي كان معانا ايفرتون وكريستال بالاس. ايفرتون طبعا طلعت كلين شيت. انداي ودوزبري هول الاثنين عملوا حاجه. الكلين شيت ده يا جماعه خادع جدا. ال 2-0 دي جت كده يعني. كريستال بالاس انا شفت الماتش اول تلت ساعه في 2-0 لكريستال بالاس. واحده منهم بيكفورد، لولا ان بيكفورد واقف في الجون كان زمان طبعا مفيش كلين شيت. يعني بيكفورد كان سبب رئيسي في الكلين شيت ده. وفي الشوط الثاني برده صد واحده من ماتيتا. فالكلين شيت ده خادع جدا. اوعى تجري ان انت تجيب مدافعين ايفرتون. هو بيكفورد هو اللي شالهم، مش عارف يشيلهم كل ماتش، وماتشاتهم صعبه الى حد ما. كفايه ان هم هيلعبوا بورنموث الجوله الجايه. هنا شفنا بورنموث عملت ايه في السيتي. فانا ما انصحش بدفاع ايفرتون، ما يغركش الكلين شيت ده. هجوميا هو دوزبري هول يا جماعه. انا حاسس ان دي جوله ان هم بتوع البلينات او اللي بيشوطوا ضربات الجزاء ركنوا. يعني انا دلوقتي عندي دوزبري هول اغلى من نداي، ونداي مع ضربات الجزاء. بس دوزبري هول يا جماعه هو اللي بيعمل كل حاجه في الماتش، حرفيا هو اللي بيعمل كل حاجه في الماتش. المين مان واقف في نص الملعب بيعمل كل حاجه، بيشوط وبيدي لده وبيدي لده. وده جورج على فكره عجبني، كان خطر لما نزل. دوزبري هول الاساس اللي موجود. لو هتعرف تحط النص مليون ده على نداي وتجيب دوزبري هول اوقع بالنسبه لي بكتير. من النادر ان انا انحاز للعيب اللي ما بيشوطش ضربات الجزاء، من النادر جدا. بس بصراحه في حاله دوزبري هول ونداي
لا يا جماعه في فرق. دوزبري هول اخطر بكتير. كفايه الجون اللي جابه ده اصلا يعني. الواد شاطها اللي هو ايه ده يعني مره واحده كده لانها في الجون. لا دوزبري هول هيجيب لك ديفكون، هيجيب لك اسيست، هيجيب لك جون على السيت بيسز طبعا. فلا يعني انصحك طبعا انت لو عرفت تجيب دوزبري هول عن دوي هيبقى احسن معاك كتير. بالنسبه لكريستال بالاس، اركن مش هتكلم. كريستال بالاس خلاص يا جماعه يعني في مشاكل في الاداره وفي مشاكل في النادي واللعيبه كلها عايز تمشي. لا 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 لا، ماتيتا عايز يمشي، صار عايز يمشي. لا لا لا، مفيش كريستال بالاس، مش هتكلم عنها اصلا. الحاجه الوحيده اللي ممكن اجيب سيرتها في كريستال بالاس ان هي هتلاعب السيتي الماتش الجاي. فالسيتي انا حاسس ان هي هتزعل كريستال بالاس اول ماتش في الجوله والكلام ده كله. بس كريستال بالاس يا جماعه مش شايفين حاجه، فنبعد عنها دلوقتي لحد ما نشوف لهم اماره. وما اظنش احنا هنشوف الاماره دي قريب خالص، مش دلوقتي خالص. نيجي للماتش اللي بعده، ابسويتش تاون وهي بتلعب على ارضها قدام ساندرلاند. زي ما اتفقنا عامل الارض ابسويتش تاون، كل الناس كانت منحازه ان ساندرلاند هتعمل ماتش وبتاع. ابسويتش تاون على ارضها وسط جمهورها، لسه صاعدين الدوري، طبعا لازم يعملوا حاجه. وزي ما قلت لكم في الحلقه اللي فاتت انا ما كنتش متوقع كلين شيت في الماتش ده خالص. خلص 2-1. انا في الماتش كله ما لفتش نظري غير واحد بس، انسيسو يا جماعه، يا نهار ابيض على ده لعيب. عارف اللي هو اللعيب اللي انت حتى لو ما جابلكش نقط انت قاعد مبسوط، اللي هو ايه ده، ايه يا ابني ده في ايه اللي هو برضو حاجه كده ستايل دوزبري هول كده، هتحس ان هو في كل حته وبيعمل كل حاجه. بس للاسف شكله طلع مصاب. الحسنه الوحيده اللي طلعت في ليبس ساون ديفيز كان باين كويس هجوميا. اوشي يا جماعه جايب 18 تدخل دفاعي. فاحنا هما اتنين برضو لو لقينا ماتشات ابسويتش تاون عايزين نجيب منهم حد. عندهم دبل جيم ويك بتاع، احنا مش هنستخدم اللعيبه دي غير في حل زي كده. فهو لو عايز مساهمه هجوميه ديفيز كان كويس في الماتش ده. لو عايز مساهمات دفاعيه في الامان اوشي. والمهاجم ايمرسون، انا يعني ايمرسون ما عملش حاجه في الجون، هو جاب الجون بس. فلا طبعا هو انسيسو اللي اداله الجون، يعني انسيسو اللي عامل الجون كله. ف انسيسو لو مصاب مش هنعرف نجيبه. ما بنصحش باي حاجه من ابسويتش تاون. خلاص احنا جبنا اللعيبه بتاعتهم عشان اول جوله قدام ساندرلاند خلصناهم، زي ما هنخلص لعيبه كوفنتري سيتي في الجوله الثانيه خلصناهم. شكرا على الدكه يا جماعه، متشكرين زي الفل. بالنسبه لساندرلاند هنستنى الجوله الجايه نشوفهم على ارضهم قدام فولهام جايبه جون دلوقتي في تشيلسي، بس يعني على ما اظن ان هو عشان دفاع تشيلسي مش احسن حاجه. فهنجربهم تاني قدام فولهام، واحنا اصلا جايبين اللعيبه بتاعتهم متارجتينهم عشان اول جولتين وشكرا على كده. هيوم كان باين في الماتش، كان موجود في الصندوق جنب بروبي كتير. انزوا اللي فيه ده يا جماعه، ايه ده يا جماعه، يعني ايه يا جماعه. احنا اللعيب ده طلع مره واحده عشان خاطر ضربات الجزاء، مره واحده لقيناه الناس كلها بتقول عليه في ايه يا جدعان. ما جالوش ضربه الجزاء وما ظهرش في الماتش. حتى السيت بيسز كانت تشاكا هو اللي واخدها كلها. تشاكا هو اللي جايب الديفكون وهو اللي بيرفع الكورنرات وهو اللي بيشوط الفاولات. هو اللي يعني انت لو عايز تجيب حد هات تشاكا عن انزو اللي فيه ده. يعني مش عشان اللعيب بيشوط ضربه الجزاء خلاص هنجيبه يا جدعان واحنا مغميين. لا انزو اللي فيه طبعا اللي جابه غلطه، واستنى برضو اديله فرصه قدام فولهام. وكده كده اي حد في ساندرلاند في الاغلب هيتباع بعد ماتش فولهام ده. الماتش اللي بعده كان نوتنجهام فورست وهي بتلاعب ليدز على ارضها. انا شفت انا في الماتش ده اتفرجت عليه كله. ايجور خيسوس ما كانش محظوظ خالص. اللي عنده ايجور خيسوس يا جماعه يصبر عليه. قريب جدا من النقط، قريب جدا جدا، ضيع 3 فرص تقريبا. فهيجيب هيلاعب ليفربول الجوله الجايه. ليفربول دفاعها مش احسن حاجه. فاللي عنده ايجور خيسوس، اللي عنده مورجان جيبس وايت، اللي عنده ندوي، الناس دي كلها تسيبها قدام ليفربول. دفاع ليفربول يعني احنا واثقين فيه ثقه عمياء. فاحنا عادي مفيش اي مشكله. انا مبسوط ان ايجور خيسوس عندي ان هو هيلاعب ليفربول يا جماعه يعني. اللي هو دفاع ليفربول كل سنه وانت طيب خالص مفيش اي حاجه يعني. فانا هلاعب ايجور خيسوس وكان قريب وحاسس ان هو هيجيب نقط، ومبسوط ان انا اخترته. عشان كالفرت لوين الناحيه الثانيه انا ما شفتوش طول الماتش. يعني احنا كالفرت لوين متعودين عليه ان هو بيلعب الماتش كله بيجي له 3 فرص، يا اما بيضيعهم يا اما بيجيب منهم واحده يا اما بيجيب منهم 2. ال3 فرص دول ما جوش في الماتش ده، يعني ما جوش اصلا، ولا هو ضيعهم ولا هو جابهم، هم ما جوش اصلا. فكالفرت لوين علامه استفهام. هو كان باين في البري سيزون وكان باين ان هو فايق وكل حاجه، بس شفنا عكس ده تماما. ممكن عامل الارض يبقى مقصر، ممكن نستنى نتفرج عليه الماتش اللي جاي. بس هو ما كانش باين خالص. منظومه ليدز هي اللي كويسه. يعني انت لو هتسيب كالفرت لوين عندك عشان خاطر منظومه ليدز، يعني بصراحه فريق خطير قوي يا جماعه، وبالذات على ملعبه متعودين من السنه اللي فاتت الايلاند رود. لا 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 لا، الفريق ده مرعب ومصنف توب 10 بالنسبه لي. الفريق ده هيخلص في التوب 10 السيزون ده. هاري ويلسون كان كويس، كان باين في الماتش. طبعا جاستن الناحيه دي
لو احنا بنتكلم كمدافعين، لو انت دول مدافعين ممكن تستثمر فيهم عادي من اول الجوله الثانيه لو عايز. ممكن تستنى الجوله الثالثه عشان برينتفورد برضه هجوم كاسح، فما اظنش ان هي فيها كلين شيت. بس اللي لفت نظري في الماتش ده ان كالفرت لوين ما جاش. زي ما قلنا ستاتش او ستاخ مش عارف بيسموه ايه. ده اللي معاه ليه مداخل نقط كتير، ده اللي احنا ممكن لو عايز تجيبه. هاري ويلسون عشان بيطلع بدري فما انصحش بيه قوي. عايز اتنين مدافعين اللي انا شفتهم ولفتوا نظري، جاستن كمساهمه هجوميه الولد كان قريب جدا، ومحرموفيتش طارق محرموفيتش ده خد كل حاجه من رودون، يعني خد منه المساهمات، وكان في كره خطر جدا كان هيجيبها بدماغه برده. فجايب خد منه المساهمات الهجوميه وخد منه المساهمات الدفاعيه. فلو هتدفع النص مليون الزياده ده وتجيب محرموفيتش بصراحه الواد كان قريب جدا وهيجيب نقط في منظومه كويسه جدا. ليدز يونايتد فريق يا جماعه لا يستهان بيه بالذات على الارض. برينتفورد وتوتنهام، برينتفورد وتوتنهام. اصل بص انا هقول لك على حاجه، انت دلوقتي لو جيت لك قبل الجوله قلت لك ان برينتفورد هتكسب توتنهام 3-0، كنت انت هتروح تعمل ايه؟ انت هتجيب مين؟ يا تياجو يا كيفن شادا يا دانجو وطارا، صح كده؟ منطقي جدا. ولو عرفت تجيب تياجو طبعا لان الراجل معاه ضربات الجزاء والمهاجم الاساسي والفريق كله بيلعب له بلا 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 بلا. طيب ولا تياجو عمل حاجه، بالعكس ده ضيع ضربه جزاء، ولا دانجو وطارا عمل حاجه، ولا كيفن شادا عمل حاجه. بقيه الفريق كله عمل، دول ما عملوش. بس خلينا نحط في الاعتبار ان دانجو وطارا كان اخطر واحد في الماتش. لسه ما جابش نقط، بس ده من اللعيبه اللي احنا اتكلمنا عنهم ان هو قريب هيجيب جدا. يا اما هيجيب البيلن لتياجو تاني، يا اما هيخش يحط حاجه. كان خطر جدا مع كايودي في نفس الخط. كايودي كان يا جماعه كان قدام برده، كان جنب يعني دانجو وطارا كان بيرجع وكايودي هو اللي جنب تياجو قدام. فاوبشن ب 4.5 مليون برده خطير جدا جدا. هي بس الفكره ان برينتفورد ما حبسش فيها دفاع قد ما حبس فيها هجومهم كاسح يا جماعه. طبعا اللي طالع موضه مامادو سانجاري، ويستحق بصراحه. في لعيبه جابت نقط وهتجيب نقط، يعني احنا اتكلمنا على لعيبه ما جابتش نقط عشان نجيبها قبل ما تجيب النقط، لا في لعيبه بتجيب النقط وهتجيب النقط. فاللعيبه دي من اللعيبه اللي احنا نركز معاها. ابراهيم سانجاري برده باين لنا في الماتش ده ان هو عنده مدخل نقط من كل حته. احنا كنا جايبينه على اساس المساهمات الدفاعيه فقط لا غير، بس لقينا الواد طالع باسيستين، منهم اسيست المفروض يبقى جون اصلا على طول، يعني كان زمانه طالع بجون واسيست وديفكون وكل حاجه، عمل كل حاجه في الماتش. فلا ده من اللعيبه اللي لازم اول وايلد كارد، او لو هتعرف تجيبه بترانسفير لا هاته طبعا. لعيب خطير جدا يا جماعه. بس تياجو المهاجم الرئيسي ابو بيلينات، المشكله بس ان هو كان كويس برضه للاسف. يعني هو البيلين اللي شاطه اللي جابه في العارضه ده خلاص سوء توفيق، مفيش حظ، كان زمانه فرق معايا جدا بصراحه. وفي كره تانية جابها بدماغه في العارضه، يعني هو جاب عرضتين، فقريب جدا برضه انه يجيب نقط. لو دخلت بيه انصحك ما تبيعوش. هيلاعب ليدز اللي احنا لسه متكلمين عليهم ان هم خطر جدا بالذات على ارضهم، بس عنده الجوله الثالثه ساندرلاند على ارضه. واحنا اتفقنا ان هجوم برينتفورد على فكره ماتش الجوله بالنسبه لي، الجوله اللي جايه ماتش الجوله هو برينتفورد وليدز. ده ماتش هيبقى خطر جدا، هيبقى ممتع جدا الماتش ده، وما اظنش هيبقى فيه كلين شيت، بس هيبقى فيه مساهمات هجوميه كتير. انا اظن ان الفريقين هيجيبوا يعني. ايه ده يا عم؟ مش تقولي ان تشيلسي جابت واحد كمان؟ استنى، مين بقى؟ مين ده؟ بالمر ده بالمر ده مين؟ ده مين ده بقى؟ روجرز. يا نهار ابيض، مورجان روجرز. مورجان روجرز يا جماعه. احنا تشيلسي واضح ان هي على فكره انا بالنسبه لي تشيلسي المرشح الاقوى الثاني بعد ارسنال على الدوري، اكتر من السيتي واكتر من ليفربول واكتر من اليونايتد. انا حاسس ان لو في حد هيعملها مع ارسنال اكتر مرشح بالنسبه لي من وجهه نظري تشيلسي يا جماعه. روجرز اهو، روجرز اهو، يعني روجرز وبالمر وجو بيدرو الثلاثه ظهروا. هنعمل ايه بقى؟ عندهم برايتون على ارضهم الماتش اللي جاي، وعندهم هال سيتي الجوله الرابعه، عندهم ارسنال الجوله الثالثه. هي دي المشكله معاهم، ارسنال ده يا نهار ابيض ماتش صعب جدا اكيد يعني. طيب نخش على اليوم اللي بعده، برايتون قدام استون فيلا. استون فيلا انا ماشي، انا عارف ان هم خلاص واتكنز مش عايز العب وروجرز مشي وتيليمانز مشي وايميليانو مارتينيز اختفى في ظروف غامضه وكونسا مشي واللعيبه خلاص هتسيب الفريق كلها وتمشي، بس 4-0 شوط. ايه ده؟ في ايه؟ انا ده هورزلر بتاع برايتون الشوط الثاني تقريبا قال للعيبه خلاص يا جماعه كفايه كده. يعني خلاص حرام عليكم، فاهم؟ كان ممكن يجيب اكتر من كده عامه، بس هو تقريبا حس باوناي ايمري قال لا كفايه كده عليه، حرام يعني. استون فيلا ضايعين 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 ضايعين، يعني فريق التارجت اكتر من اي حد في الدوري بالنسبه لي دلوقتي لحد ما يظهر العكس. وما اظنش ان العكس ده هيظهر دلوقتي. فبرايتون طبعا احنا رحنا جبنا باسكال جروس عشان خاطر ام البلينات. هي جوله ملهاش دعوه بالبلينات خالص، يعني كل اللي بيشوطوا بلينات
يا عيني. فهنشل وود جونين، جوميز اسيست، روتر اسيست، ده دي كويبر اللي بيلعب. دي كويبر ده انا مشكلتي معاه حاجه واحده بس، ان هو ما بيلعبش اساسي، هو بيلعب في حاله ان ميتوما او منتا مصابين، هي دي مشكلتي الكبيره معاه. يعني ده لو مضمون اساسي هيخش الفريق يعني من غير ما افكر. وهنشل وود السيزون اللي فات كان على طول، يعني هو كان باين، انت لو اتفرجت على الماتش هنشل وود هو عامه من السيزون اللي فات بيبقى باين في منطقه الجزاء كده، احنا عارفين ده، بس كانت مشكلته في الفينش، ما كانش بيعرف يفنش. ده بالعكس، ده في كرة طلعت افيه السيزون اللي فات ان هي كانت داخله وهو طلعها من جوه الجون، حاجه زي كده. فهي كانت مشكلته الفينش، بس واضح ان هو اشتغل على الموضوع ده والفينش بتاعه بقى كويس. فهنشل وود هيبقى اوبشن برده كويس، بالذات ان هو خلاص تقريبا ظبط حوار الفينش ده. موجود معانا ثالث ورابع جوله، ليدز في الثالثه، كوفنتري في الرابعه، ماتشين الى حد ما في المتناول عشان ليدز ده هيبقى على ملعبه. باسكال جروس ما ظهرش خالص، ما ظهرش خالص خالص، كان ورا. بس هو باسكال جروس بتاع الماتشات الكبيره، يعني هو ولا جاب ديفكون ولا عمل اي حاجه في الاربع تجوان، انا متفهم ده، بس هو هتلاقيه ظهر في الماتشات الكبيره اللي هي المعقربه. ماتش استون فيلا ده كان سهل قوي يا جماعه، هيبان بقى في الماتش المعقرب اللي هو هيجيب الديفكون بقى، لان هو في حته تسمح له ان هو يجيب ديفكون بسهوله. كورنر بقى اترفع، ضربه جزاء اتشاطت، الماتشات المعقربه دي هو باسكال جروس بيظهر. فلو انت عندك باسكال جروس ما عندكش حيره في الدكه وعملت البنش بوست خلاص وما عندكش حيره في الدكه، لعبه اساسي قدام تشيلسي، ممكن يعمل حاجه جدا، مفيش اي مشكله. الناحيه الثانيه استون فيلا انسى انسى انسى، ولا هتكلم عنهم ولا هنجيب منهم اي حد دلوقتي. طيب نيجي لماتش السيتي. ماتش السيتي، لو هتقول لي مين اكتر واحد شد انتباهك في الماتش ده، فهو واحد الوحيد اللي ما جابش نقط تقريبا في خط الدفاع، نيكو اورايلي. اورايلي يا جماعه خطر قوي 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 قوي، انا ادفع فيه 6.5 مليون بصراحه. لولا ان هالاند ضيع الكره الغريبه جدا اللي مش عارف هو ضيعها ازاي دي. هالاند يا جماعه جاله 4 كور في الماتش، كورتين اتصرف فيهم تصرف غريب جدا انا ما فهمتوش، او يعني الحمد لله يعني ربنا سترها مع الواحد، خصوصا بعد ما برونو بلانك يعني. كورتين التانيين بيتروفيتش، يعني بيتروفيتش بصراحه صدهم. لو بيتروفيتش كان عادي، كان بني ادم طبيعي زي البني ادمين، كان زمان هالاند جايب الجونين دول، وكان زمان واحد زي حالاتي كده مش موجود. فالحمد لله ربنا ستر. بس هالاند الى حد ما موجود والناس بتخدم عليه، فانا خايف جدا يا جماعه من عدم امتلاك الهالاند الماتش اللي جاي قدام كريستال بالاس. احنا لسه متكلمين عليهم، فريق يا جماعه ضايع واللي جابوا الجونين لو تاخدوا بالكم في كريستال، اللي جابوا الجونين من ايفرتون في كريستال بالاس كان دوزبري هول وباري، الاثنين اللي بيلعبوا في العمق. فهالاند انا خايف منه جدا الماتش اللي جاي. لو عندك طبعا انصحك ان انت تكابتنه عادي جدا، ما تخافش، هو بس اول ماتش في الجوله والحاجات اللي احنا الفايبس اللي احنا متعودين عليها دي، بس لا هالاند نسبه كبيره جدا هيجيب في الماتش ده. فودن وحش قوي يا جماعه، وحش قوي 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 فودن. لا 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 لا، ممكن عشان كان بيلعب في حته غير الحته اللي هو متعود يلعب فيها، بس لا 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 لا، فودن لا لا لا، فظيع فظيع. وماريسكا اصلا عمل خطه غريبه جدا، ومش عارف ماتياس نونيس ما ابتداش ليه. راين شارك يا جماعه الناس ما بتحبوش ليه؟ يعني هو راين شارك ده ليه بيب جوارديولا ما كانش بيحب يلعبه؟ ليه في منتخب فرنسا ما كانش بيلعب اساسي؟ ليه دلوقتي ماريسكا برضه حطه على الدكه؟ يا جماعه الواد نزل في 10 دقائق قلب الماتش، هو ليه الناس ما بتحبش تلعب بيه؟ يعني راين شارك ده انا بس اشم ريحه ان هو هيبتدي اساسي، هيخش فريقي زي السيزون اللي فات، ما هو كان في اغلب الوقت كان في فريقي. الكام ماتش اللي لعبهم اساسي دول، الواد خطير جدا، وهو اكتر واحد هيدي اسيستات لهالاند وهيشغل الدنيا. فليه يعني ليه ما بتلعبوش؟ فودن وحش قوي بجد، يعني المفروض هو اللي يبتدي اساسي على فودن. وبعدين انت دوكو ريحك، يعني دوكو قال لك ان انا خلاص مصاب يا عم، ففي حته فضيت، فانت بمنتهى البساطه تلعب بفودن وتلعب بتشيركي عادي، ايه المشكله يعني؟ انا مش فاهم هو الناس ما بتحبوش ليه يا جماعه؟ الواد كويس والله، بيعمل كل حاجه يعني. فشيركي نزل قلب الماتش، طبعا جوفارديول اللي جاب الجون وجيهي جاب الجون الثاني، اسيستات شيركي هما الاثنين. بس انا جوفارديول وجيهي مفيش كلين شيت، احنا شفنا خط نص السيتي كان وحش جدا، فمفيش كلين شيت. جيهي وجوفارديول مش هيجيبوا الجون دول، الجون اللي جابوه ده كل جوله. اورايلي هو اللي شدني قوي، شدني قوي انا بجد، اللي هو انا هدفع فيه 6.5 مليون ما عنديش اي مشكله، لان كان بيلعب خلاص هو مكان دوكو، يعني كان باين اكتر من سيمينيو برده ما عجبنيش خالص في الماتش ده. بس خلينا نشوفهم قدام كريستال بالاس. بورنموث فريق مش سهل خالص، مش سهل خالص، وده من اكبر الاسباب اللي خلاني اتحمس ان انا اخش من غير هالاند، عشان عارف ان بورنموث فريق تقيل. وشفنا ده في الماتش والماتش ده ماريسكا امه دعياله جدا ان هو يكسبه. بصراحه بورنموث المفروض ان هي كانت تاخد الماتش ده مرتاح، فريق قوي جدا.
سواء على ارضه او بره ارضه. الدفاع نجيب منه، مهاجمين نجيب منه. تافرنير اللي جاب الجون. كلويفرت شدني جدا برضو، اكتر واحد شدني في بورنموث كان كلويفرت. بس مشكلتي مع الدقايق. تافرنير طبعا بيلعب ال 90 دقيقه يعتبر، فتافرنير تحت النظر. كلويفرت عجبني اكتر منه بصراحه. تروفير يا جماعه الباك الشمال، تروفير الباك الشمال ده من السيزون اللي فات، وهو من اول ماتش شفته له قدام ليفربول. لا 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 لا, لا خطير. وبيجيب ديفكون، يعني من النوادر جدا انك تلاقي باك بيجيب ديفكون وقدام قدام قدام، يعني خطر جدا. يعني الواد ده 5.5 مليون ادفعهم فيه برضه. يعني انا الماتش ده بصراحه هيخسرني كتير، قريب ب 6.5 وتروفير ب 5.5. دول في الاغلب في الوايلد كارد هيبقوا معايا هما الاثنين، ايا كان ماتشاتهم عامله ازاي. بصراحه جوز لعيبه يحترم جدا جدا. فودن انا مش هفكر فيه خالص. سيمينيو هديله فرصه تانية. هالاند هو جون هيجيبه الماتش اللي جاي، هجيبه الجوله الثالثه علشان خاطر لازم في تريبل كابتن، في اوبشن تريبل كابتن الجوله الثالثه قدام كوفنتري. نيجي لاخر ماتش، نيوكاسل قدام ليفربول. برضو عامل الارض زي ما اتكلمنا، فرق مع نيوكاسل جدا. خط نص نيوكاسل يا جماعه مش احسن حاجه خالص، بعد ما تونالي مشي، بعد ما برونو جمارايش مشي، بعد ما جولينتو اتصاب. الثلاثه اقوى خط نص في الدوري اللي كنا بنتكلم عنه السيزون اللي فات، الثلاثه مش موجودين. نيوكاسل لو حد غير ليفربول كان هيزعلوا الماتش ده. هجوم ليفربول ما عجبنيش قوي. ضربه الجزاء بتاعت سوبوسلاي احنا طبعا الناس كلها كانت فاكره ان ايزاك اللي بيشوط ضربات الجزاء، وستيل على فكره هو ايزاك اللي بيشوط ضربات الجزاء. بس ايزاك في الماتش عشان بيلاعب الاكس، فكل ما كان بيلمس الكوره كان الجمهور بيزوم زومه. يعني انتوا لو اتفرجتوا على الماتش كل ما ايزاك الكوره تيجي ناحيته الجمهور كله بيزوم، متضايقين منه جدا. فلو كان ايزاك دخل شاط البيلين اللي في الدقيقه 95 ده كان مستحيل يجيبها، كان مستحيل يجيبها. فايزاك معاه ضربات الجزاء. يعني انا بالنسبه لي، او انا شايف ان ايزاك معاه ضربات الجزاء عادي جدا. بس في الماتش ده في الوقت ده بالذات كان مستحيل ان هو اللي يشوطها، كان لازم واحد زي سوبوسلاي معلوش ضغط خالص يخش يشوطها بالراحه. الواد حطها حلو جدا. بس انا بيتهيألي ان هو ايزاك اللي معاه ضربات الجزاء عادي جدا. ده المهاجم رقم 9 اللي هم دافعين فيه 120 او 130 مليون، عايزين يبينوه، عايزين يطلع الهداف. في الاغلب هيدوا له ضربات الجزاء هو بس عشان ماتش نيوكاسل مش اكتر. فانت لو عندك ايزاك لا معاه ضربات الجزاء ما تقلقش من حاجه. بس انا زي ما كلمتك فكره سوبوسلاي ان هو ليه مداخل نقط كتير وبيلعب 90 دقيقه. يعني كان في مقارنه حاصله بين سوبوسلاي وفيرتس، هنجيب مين وهو بتاع ومش عارف ايه. مين يا جماعه اضمن؟ مين ليه مدخل نقط كتير؟ هو سوبوسلاي. فهتجيب سوبوسلاي ورايح دماغك، ده ارخص نص مليون كمان. هو اللي موجود في نص الملعب اللي بيعمل كل حاجه، الدينامو بتاع الفريق. فيرتس بيطلع بدري، سوبوسلاي اللي بيكمل. فطبعا انت معاك سوبوسلاي نسبه ملكيته عاليه كده كده هتكمل بيه. معاك سوبوسلاي انصحك ان انت تجيبه لان ماتشات ليفربول كويسه. كيركز خطر جدا. انا الجوله دي جوله باكات الشمال يا جماعه معايا يعني كل الباكات الشمال عجبوني بصراحه. كيركز مع اراولا مدربه القديم خطير قوي يا جماعه، خطير قوي. بس هي مشكلتي مع دفاع ليفربول، يعني دفاع ليفربول ملط، يعني مفيش خالص. انا بقيت اخاف من كلمه ملط زي هال سيتي الملط كده فدفاع ليفربول طبعا صعب جدا. انا مبسوط ان انا عندي ايجور خيسوس اللي هو هيلاعبهم الجوله الجايه، عشان انا باثق في دفاع ليفربول جدا. هحاول بقدر الامكان يبقى عندي مهاجم بيلعب ليفربول كل جوله. نيوكاسل زي ما اتفقنا خط وسطهم وحش قوي. انا من السيزون اللي فات في نهايته وانا شايف الواد اصوله ده، الواد اصوله ده كان مخلص السيزون حلو جدا، وداخل السيزون ده باصص عليه هو. يعني قاعد بتفرج على الماتش عيني على اصوله، كل ما نيوكاسل تمسك الكوره اشوف اصوله بيعمل ايه. بس بقى لما شفت الماتش ده يوان ويسا يا جماعه، يوان ويسا شدني اكتر بكتير قوي من اصوله. خطر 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 خطر. فمستني بس ماتشات نيوكاسل تبقى احسن، وفي الاغلب هي هتبتدي تتحسن من الجوله الثالثه. ممكن نبتدي نفكر فيه. مهاجم ب 6 مليون لو كالفرت ما اشتغلش، اوبشن ريسك حلو جدا وهينفعك، والواد خطير في الملعب وقريب من النقط. هو جاب 4 نقط بس لا قريب ان هو يجيب اكتر من كده بكتير. تشيلسي وفولهام الماتش شغال اهو، واضح ان تشيلسي مزعله فولهام وهتزعل فولهام اكتر الشوط الثاني. روجرز ظهر، بالمر ظهر، جواو بيدرو كده كده ظاهر. عناصر تشيلسي تستحق. انا يعني شفت الماتش كده وانا بصور، واضح ان هم فايقين، وزي ما قلت لكم ان تشيلسي المرشح الاقوى للدوري بعد ارسنال، فالاستثمار فيهم حلو ومش وحش. انا بس مشكلتي معاهم الجوله الثالثه بتاعت ارسنال دي، موضوع صعب جدا. فولها من الناحيه الثانيه مش شايفين ان قعدت اقول لكم عامل الارض ده مش هينفع معاهم، ولا ارض ولا يابس ولا ينفع معاهم اي حاجه، ما فيش، مش جاي معاهم زي استون فيلا كده. نيوكاسل من الفرق اللي انا متوقع ان هي هتبقى وحشه برضو بره ارضها. يعني هي عملت الماتش ده قدام ليفربول عشان على ارضها مش اكتر، انما بره ارضها حاسس ان هي هتزعل. بس فتشيلسي تحت العين، هنبص عليهم
اللي عنده يعني عايز تزود حته من تشيلسي مع جواو بيدرو. هو المفروض اوقعهم روجرز يعني، بما انه ظهر اهو. بالمر غالي قوي، مش عشان اسيست ب 9.5 مليون يعني، الا لو شفنا له اماره تانية. هو بالمر من الناس اللي انا برضو حاططهم تحت العين، لان ده لما بيفوق جدا ولازم نجيبه كلنا. فالماتش الثالث بس بتاع ارسنال ده هو صعب جدا يعني يا جماعه. فلو عايزين ناخد الريسك عادي، نجيب حد تاني من تشيلسي. بس خلينا نتكلم في النقطة المهمة، أهم نقطة بالنسبة لي في الفيديو ده كله، إن أنت لازم تستنى على التغييرات بتاعتك. لازم تقيم كل الفرق على أرضها زي ما قيمتهم بره أرضهم. لازم الفرق كلها تلعب على أرضها عشان خاطر يبقى معانا تغييرتين، نقعد بقى نفصص نشوف بقى مين زي ليدز كده كسب بره ارضه وكسب على ارضه مثلا لو عملها مع برينفورد، فده فريق انا اجيب منه وانا مطمن. ليفربول اللي اتعادلت مع نيوكاسل بره ارضها، نشوف هتعمل ايه مع نوتنجهام فورست. لو كسبت برضه الى حد ما اجيب منها وانا مطمن. وماتشات ليفربول كويسه. نقعد بقى نفصص كده الفرق ونشوف بقى مين اللي عمل بره وجوه، ونجيب منه على طول، ما نقلقش من حاجه يعني. ونستنى بس الجوله الثانيه تخلص نمسك تغييراتنا يا جماعه. امسكوا ايديكم امسكوا ايديكم ما تتسرعوش. مش عايزين نعمل زي ما كانك لسه جديد بتلعب اللعبه، اللي هو تشوف مين اللي جاب النقط تروح تجري وايلد كارد تجيب بقى سانجاري وتجيب روجرز اهو، تجيب بالمر وتروح تجيب فارديول وجيهي بقى والشباب اللي جابت نقط دي كلها ودوسبري هول وبتاع، تحطهم في وايلد كارد وتخش انا كده هجيب نقط. مفيش الكلام ده. الاسبوع اللي جاي انا هو انتوا اهو، كل الناس اللي ما جابتش نقط دي هتجيب يعني. برونو فرنانديز ومبويمو هيجيبوا ان شاء الله. سيمينيو وهالاند هيجيبوا. كل مانشسترين اللعيبه بتاعتهم اغلبهم هيجيبوا نقط. فاصبروا يا جماعه، واحده واحده، امسكوا ايديكم، امسكوا تغييراتكم. نخش بتغييرتين بحيث ان انت لو عايز تبيع واحد غالي زي برونو فرنانديز وتوزع فلوسه يبقى معاك التغييرتين. بلاش سوالب بلاش سوالب بلاش سوالب. بالنسبه للكابتنه، طبعا اوبشن رقم واحد هو يعني صعب بصراحه. الاوبشن صعب جدا. انت لو عندك هالاند وبرونو هتبقى صعبان عليا. انا الحمد لله حوار هالاند اللي مش معايا ده مريحني، فانا مكابتن برونو، مع ان في حته جوايا باللي انا شفته في ماتش اليونايتد محسساني ان انا عايز اكابتن مبويمو مش برونو. مش عارف هي وحشه او ريسك يعني، ريسك عالي قوي. بس انا مبويمو شفته اقرب من برونو وشفت ان هو هيجيب اكتر من برونو. هعملها ولا لا مش عارف. انا اصلا اوبشن ان انا معيش هالاند ده ريسك لوحده. ما اظنش ان انا هيجي لي قلب اعملها. كفايه ان انا معيش هالاند، فهكابتن برونو عادي جدا. انت لو عندك هالاند، هي بس مشكلتي ان هو اول ماتش في الجوله، لو هالاند ما عملش حاجه جولتك هتقفل من الاول. بس هالاند بنسبه كبيره قدام كريستال بالاس اللي احنا شفناها دي لا هيعمل. فانت كابتن هالاند عادي جدا، او كابتن برونو. دول اكتر كابتنتين مضمونين في الجوله. نتعشم بقى ان اليونايتد بقى يعني رد فعل يعني. حرام، ما ينفعش اللي حصل ده ما ينفعش. احنا المفروض احنا فريق مرشح يعني، فلا يعني يا جماعه، في يا جماعه والنبي بلاش كده يعني. هنخش قدام اول فرقتين صاعدين نعمل فيهم كده؟ يا نهار ابيض، خلاص هنخسر الدوري من بدري قوي. بالنسبه لفريق الجوله الجايه زي ما هو، انا بس كنت محتار بين ايجور خيسوس وجروس مين اللي هلعبه واحط مين دكه. بس انا بصراحه بعد ما شفت دفاع ليفربول، ايجور خيسوس عندي اساسي ما فيش كلام. وجروس برضو شجعني بالاربع تجوان اللي ما عملش فيهم حاجه. انا لسه كنت بقول لك من شويه ان هو بيظهر في الماتشات الكبيره ومعاه ضربات الجزاء. ايجور خيسوس معهوش ضربات الجزاء، بس ادينا شفنا قصه ضربات الجزاء دي في الجوله الاولى مش جايبه همها. ايجور خيسوس انا بعناية شفت ان هو قريب جدا، فانا هثق في عينيا. ده اللي انا متعود عليه وده اللي بيعليني على طول في الترتيب. ساعات بتخيش بس النسبه اكبر بتنجح. انا شفت ان ايجور خيسوس قريب فهلعبه قدام ليفربول. بالنسبه لي اهم من ان انا العب جروس قدام تشيلسي، بالذات تشيلسي اهي بتلعب طبعا دفاعها مفيش. بس جروس كان بعيد قوي يا جماعه، كان بعيد قوي في الماتش ما كانش موجود. هيجيب الديفكو ان انا معاك. بس انا طبعا في جون، انا طبعا في ايجور خيسوس ان هو يعمل حاجه في هجوم ليفربول التعبان ده. فانا حاطط ايجور خيسوس، بقيه الفريق زي ما هو. هكابتن برونو، مش هعرف اخد ريسك ان انا كابتن مبويمو. بس خليكم فاكرين ان انا كنت عايز اكابتن مبويمو وقلبي ما جابنيش، عشان بس ايه هتضايق قوي يا جماعه. مع ان هو عندي في الفريق وعايزه يعمل، بس ما يعملش اكتر من برونو ان شاء الله باذن الله. برونو يعمل يخرب الدنيا الجوله الجايه. وبس يا شباب، في الاخر انا حاسس الجوله الجايه دي هتبقى زي الجوله دي، في ان كل اللي هيلعبوا على ارضهم افتتاح الدوري، اول ماتش على ملعبهم قدام جمهورهم. في الاغلب الكفه هتميل لاصحاب الارض برضو. فانت اي لعيب جنبه حرف الاتش عندك في الفريق بقدر الامكان حاول تلعبه. وهنتفرج ونشوف. وزي ما اتفقنا نحاول ان احنا ما نعملش تغييرات دلوقتي،
نمسك نفسنا، نستنى الجوله الجايه، وبعد كده نقعد بقى نتكلم براحتنا. عندنا كلام كتير قوي نقوله، بالذات بعد الجوله الثانيه دي، عشان بقى هتلاقي شويه عايزين يعملوا وايلد كارد، شويه عايزين يعملوا فري هيت. انا سمعت اوبشن الفري هيت ده في الجوله الثالثه عشان خاطر تشيلسي بتلعب ارسنال، فنهرب من اللعيبه بتاعت الفريقين دول، بالاخص ان احنا معبيين منهم. والسيتي هتلاعب كوفنتري، فاوبشن فري هيت ده موجود على الترابيزه عادي. بس انا كنت متعشم ان انا اعمل تريبل كابتن لهالاند، يعني بما اني دخلت من غيره اول جولتين. اتفرج عليه قدام كريستال بالاس، نشوف الاول قيم. اصبروا يا شباب، الجوله الثانيه تخلص وبعد كده نتكلم براحتنا. بس يا شباب، لو عجبتكم الحلقه ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس، ولا اقول لكم اللي تشوفوه.